هو أشهر وأهم جغرافي في القرون الوسطى أي القرن 12، وكانت له مساهمات مهمة في تطوير الخرائط. وكما قال عليه جاك ريسر في الكتاب ديالو: لم يكن بطليموس الأستاذ الحقيقي في الجغرافيا أوروبا، بل كان الإدريسي المولود في سبتة والذي تخرج من قرطبة وعاش في صقلية. خريطة الإدريسي هي شاملة، رسمها سنة 1154 ميلادية، ودارها في الكتاب ديالو نزهة المشتاق في اختراق الآفاق. وهاد الخريطة أدق خريطة في ذاك الوقت، وتستعملات كمرجع لعدة قرون. هذه الخريطة كتبين البحار والأنهار والمدن المعروفة في ذاك الوقت. وقسم الإدريسي الأرض إلى 7 أقاليم مناخية، كل إقليم فيه 10 أقسام طولية، أي المجموع 70 خريطة. وأهم ما في هذه الخريطة هي الاتجاهات، حيث هذه الخريطة كتبين تقدم المسلمين في ذلك الوقت في علم الخرائط والجغرافيا الدقيقة. كما كان في هذه الخريطة نلاحظ أن الجنوب في الفوق والشمال لتحت، وهذا تقليد جغرافي إسلامي. وهذا التوجيه ماشي خطأ، بل هو خيار ثقافية ضمن سياق الجنوب الفوق والشمال تحت، أي أنها مجرد اتفاقية أن نجعل الشمال الفوق والجنوب لتحت.